تخيل انا اليوم طالعه بنص التاكسي، حالت انا صعدت بالتاكسي، حالة قامت تصيح وتبكي: ليش ما تسمعين كلمتي وتاخذين دواء؟ انا انقهرت عليها من شفتها قامت تبكي. حبايبي، والله العظيم، والله العظيم، شكلي وأنا طالعة من البيت، والله العظيم يعني خذيت الدواء وأنا دا أبكي أبكي أبكي، يعني الناس كانوا يباوعون هيك. وشنو لابسة؟ يعني هيك فانيلة، الدنيا ثلج، okay، ولابسة لبس البيت يعني، وهنا top، ودا ابكي واروح للتاكسي. يعني تدرون يعني شنو دمرت لي اعصابي؟ والله العظيم ما تقدرون تتخيلون ايش قد لعبت باعصابي. صرت اقول انا اكره الحياه، ما تسمع كلام. فهيك رحت مادموزيلا، الحمد لله اخذت الدواء. وبعدين شنو؟ ما تاكل. هسه لا تاكل، بس ما تاكل حبايبي، ما تاكل، no، بس بال live. ثبتوا لي حسابي السناب، ضيفونا على السناب، لان الفعاليات كلها على السناب. سريع. بعدها سوت انا مو دواء على الساعة 4، وصلت لي اكل على المحل. هي ما كلت واني كليت، واني كليت واني كلش بكيت بالاكل وقمت اقول يا صديقتي تعبني. حبايبي، تدرون اليوم كلش خفت عليها والله، يعني هيك من نست الدواء، وهي تعرفون عناد عندها، لا ما اجي، خلاص انا رحت. موتتني، موتيني حبي، موتيني. احس ما راح اجيب اطفال لو اكون صريحه، يعني من اشوف بعض من التصرفات نارو اقول ما اجيب. بعدين هيك هاي منو؟ امي، امي شمعة.